لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصديا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد من شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك بالآخرة يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد صاحب التاج والميراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقهط والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشروع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس مؤطر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر الأولى نور الهدى قافل ورا مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم
والله واصل وجبريل وخادم والبراق والكوم والميراج الصبر والسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوب والمطلوب مقصود والمقصود موجود سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج الصالحين مصباح المقربين وإب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلة ووسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين ومولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله نور من نور الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسن جميع خصاله صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا كثيرا ببركة سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के महफ़िल पाक में जो आरात शरीफ पढ़कर पेश किए गए हैं उनकी तफसीलात कुछ यूँ हैं। कुरान पाक मुकम्मल 4, सूरह यासीन 586 मरतबा, सूरत रहमान 64 दफ़ा, सूरत मुज़म्मल 571 दफ़ा, सूरत कौसर 5886 दफ़ा, सूरत अखलास 5300 दफ़ा, सूरत मिल्क 52 दफ़ा, कसीदा गौसिया शरीफ 93 दफ़ा, शजरा शरीफ 35 दफ़ा, दरूद ताज 63 दफ़ा, दरूद सलात व नसब शरीफ 30 दफ़ा, तीसरा कलमा 30 दफ़ा, अस्तग़फ़ार 500 दफ़ा, या अल्लाह या रहमान या रहीम 3000 दफ़ा, सुब्हानल्लाहिल अज़ीम 5900 दफ़ा, दरूद शरीफ 18796 दफ़ा, कलमा शरीफ 3860 दफ़ा, मंजिल शरीफ 51 दफ़ा, सुबहानल्लाह व बिहम्दिही 3000 दफ़ा, सूरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 41 दफ़ा, सूरत वाक़िया 41 दफ़ा, सूरत कहफ 12 दफ़ा, सूरत सजदा 4 दफ़ा, सूरत तगाबन 30 दफ़ा, आखिरी 10 सूरतें 30 दफ़ा, सूरत दहर 30 दफ़ा, दुआए अकाशा 30 दफ़ा, दुआए अमन छोटी बड़ी 60 दफ़ा, अहदनामा 30 दफ़ा, इस्माउल हसना 30 दफ़ा, इस्माउल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 30 दफ़ा, नादी अली 33 दफ़ा, अस्तग़फिरुल्लाह ताला रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैह 45,000 दफ़ा। इसके अलावा जो आप पढ़ नहीं सके वो अपना दाएं हाथ खड़ा करके आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सद्दक़ से साईं हुज़ूर के मिल कर दें।